السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم من جديد في قناة فسر حلمك مع نسمة خاطر. عشان ما اطولش عليكم النهارده ان شاء الله باذن الله هنفسر رؤية نزول الغيث او نزول المطر. الكلمة اللي المتداولة يعني بين الناس دايما كلمة المطر، بس كلمة المطر ما جاتش في القرآن خالص، غير مذمومة، بس احنا هنستخدمها عشان خاطر دي الكلمة المتداولة كتير بين الناس. كلمة نزول المطر. النهاردة إن شاء الله هنفسر رؤية نزول المطر بغزارة، وهنفسر رؤية نزول المطر على هيئة ثعابين أو على هيئة حجارة أو على هيئة سيوف، وهنفسر رؤية نزول المطر على هيئة سمن أو على هيئة عسل، وهنفسر رؤية المطر للمتزوجة وللعزباء وللأشخاص عامة يعني. هنفسر رؤى كتير من رؤية المطر. لو الفيديو افادكم ادعموني بلايك وشير وسبسكرايب للقناة وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. هنفسر اول رؤية للمطر. لو حد حلم ان في مطر نازل على ارض يابسة، ارض ما فيهاش زراعة، ارض مثلا صحراء او ارض يابسة، ده بيدل على الخير والرزق باذن الله تبارك وتعالى. طيب لو حد شاف نزول مطر بغزارة، حد فاكر وقايم من النوم بس ان هو شاف حلم مطر نازل بغزارة كبيرة جدا، ده معناه الخير والرزق بإذن الله برضو تبارك وتعالى. طيب لو في حد حلم ان هو شاف مطر غزير بس يستشعر في الحلم او قايم من النوم وفاكر ان المطر ده بوظ الزراعة او بوظ البيوت، او فاكر ان المطر ده اذى حاجة، اذى البيوت او اذى الزراعة في الحلم، دي للأسف مش رؤية محمودة، ده معناه الخراب والدمار والعياذ بالله. طيب لو في حد حلم ان هو ماشي تحت المطر، يعني ماشي تحت المطر، دي بتدل على استجابة الدعاء للشخص اللي هو حلم الحلم ده، وقيل تحقيق أمنية، وقيل الحصول على وظيفة أو ترقية جايله بإذن الله تبارك وتعالى. طيب لو في حد حلم ان هو شاف السماء بتمطر ثعابين او سيوف او حجارة، استشعر ان الرؤية دي غير محمودة. طبعا بالفعل هي غير محمودة، بس دي معناها ان في حرب هتحصل على البلد اللي شاف فيها المطرة دي. يعني هو مثلا قايم من الحلم فاكر ان في بلد معينة هي اللي نزل عليها المطر ده والعياذ بالله، ده معناه ان في حرب فيها هتحصل، هتأكل الاخضر واليابس، حرب هتدمر البلد دي كليا. طيب لو في حد حلم ان السماء تمطر عسل او تمطر سمن، دي رؤية جميلة وبسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك يا رب للي شافها. دي بتدل على الغنى الفاحش والثراء، ربنا بإذن الله هيغنيه من وسع وهيرزقه من وسع، هيجيله غنى فاحش، غنى فاحش، يعني مش رزق بس، لا هيجيله غنى، يعني هيتغنى من وسع، يعني ربنا هيغنيه من وسع. طيب لو في حد حلم ان هو واقف في نافذة او واقف في شباك، يعني واقف في بلكونة وحلم بنزول المطر، دي برضو رؤية جميلة بسم الله ما شاء الله، وبتدل على استجابة الدعاء لصاحب هذه الرؤية، او بتدل على تحقيق امنية غالية باذن الله تبارك وتعالى. طيب لو في حد حلم آه، يعني البنت العزباء لو حلمت بالمطر، دي بتدل على كذا رؤية جميلة ومحمودة للبنت العزباء، دي بتدل على الخطوبة أو الزواج، وفي بعض المفسرين قالوا إن دي بتبقى الحصول على أمنية غالية، أو إن دي بنت سمعتها جميلة وسيرتها حلوة وبتحافظ على العادات والتقاليد اللي اتربت عليها، يعني دي رؤية جميلة ومحمودة للبنت العزباء. طيب رؤية المطر للمرأة المتزوجة، دي بشارة ليها بالحمل بإذن الله تبارك وتعالى. طيب لو المرأة ديت ما فيش في دماغها الحمل، او يعني مثلا عندها طفل او اتنين او تلاتة وما فيش حمل بالنسبة لها، طبعا برضو كل حاجة بإيد ربنا، دي بتبقى معناها الاستقرار الأسري، الاستقرار الأسري، ولو في عندها مشاكل وأحزان بإذن الله هتزيل بإذن الله تبارك وتعالى. طيب لو حد شاف المطر يعني في فصل الصيف، دي للأسف بتبقى هموم وأحزان. طب لو حد شاف المطر في فصل الشتاء، ده معناه الخير والرزق بإذن الله تبارك وتعالى.
طيب دي بعض رؤى المطر، طبعا في رؤى كتير احنا ما ذكرناهاش، باذن الله نكملها في فيديو تاني. لو الفيديو افادكم يا ريت فضلا وليس امرا ادعموني بلايك وشير وسبسكرايب للقناه وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد باذن الله تبارك وتعالى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.